صباح الخير بنات، صباح الورد والياسمين على أجمل متابعات. نبتدي يومنا ونبتدي صباحنا بالصلاة على محمد وآل محمد. حبيت أشارككم ريوقنا البسيط لهذا اليوم. تريقنا والحمد لله والشكر، وبدينا ننظف بيتنا، غسلنا مواعيننا ومسحنا وكنسنا. وحبيت أقول لكم ريحة النظافة والمعطرات تقرأ ألف. هنا نظفنا كل شي وبدينا هسه إنه نعطر صالتنا، يعني همين نظفناها وكنسناها، وبديت يعني أعطرها بالمعطر الصباحي، وفتحنا الأبواب وهوينا البيت. يعني هو هذا روتيننا التقليدي اليومية احنا نسويه حبايب. وهسه خلصنا يعني تنظيفاتنا الصباحية. هسه إن شاء الله راح نبدي إنه نسوي غدانا. هسه بديت إنه أحضر غدانا يا حبايب قلبي. هنا ثرمت البصل جوانح وثوم وحمستهن يعني شوية ياخذن تحميسة، وبعدين راح أضيف الأكباد. أنا حبايب قلبي الأكباد أبد يعني ما أسلكها، لأن من أسلكها أحسها تصير بيها زفرة، فأنا معتمدة على هذه الطريقة إنه دائما ما أسلكها. يعني أحمس البصل والثوم وأبدي أضيف الأكباد وأظل أحمسهن شوية، يعني تاخذ لون، وبعدين راح أضيف المكونات. شنو هي مكوناتنا أو مطيباتنا حبايب قلبي؟ الكركم والبهارات الجدر والفلفل الأسود، لحد ما تستوي أحمسهن لحد ما تستوي عندي الأكباد، وبعدين أضيف لها المي. هنا حبايب استوى غدانا، وسهمكم وسهمنا العافية، زلاطة وخضرة والحمد لله والشكر. وهنا هذا ثاني يوم، لين هذا الفيديو على يومين حبايب. حبيت أخذكم وأشارككم وياي التسوق بهذا المحل، لين هذا المحل أني معتمدة أحذيتي والحقائب كلها أشتريها من هذا المحل. يعني محل أسعاره مناسبة وبضاعته كلش حلوة حبايب قلبي. أنا اليوم جيت لهذا المحل اشتريت منه شحاطة، واشتريت منه مسكة، واشتريت منه جنطة ديور. دائما يعني أنا هذا المحل ما أغيره، أحب أحذيته، أحب أشتري منه جنطة. هاي جاي أقول لكم هاي المسكة اشتريتها. وهنا بديت أشارككم مشترياتي من هذا المحل. هنا اشتريت هاي الشحاطة، هاي الشحاطة هسه هبتها هذا الموسم، هاي تلبس ويا المخاور أو البشوتة. هذا السيت اشتريته حبايب قلبي، مسكة. وهاي الشحاطة، هاي المسكة تقدرين تلبسيها وي بشت أو وي فستان، يعني مال مناسبة. وهسه بديت أشوفكم تفاصيل المسكة، إنه بيها زنجيل داخلي، بيها زنجيل تقدرين تسويها شلون يعني الحقيبة طويلة، أو تسوينه زنجيل تقدرين تمسكينه بس بيدك. حلوة يعني التفاصيل هذه المسكة. وهاي الجنطة ماركة ديور، بيها يدات، وبيها هاي تشوفون هاي ميداليتها، وبيها يعني همين زنجيل داخلي. هذا الزنجيل الداخلي تقدرين تصغرينه وتقدرين تكبرينه. هاي ذي الجنطة، وهاي الجنطة بضاعة هاي الموسم، يعني جنطة صيفية. حبايب أنا جدا أشكركن وممنونة منكن على تعليقاتكن ولايكاتكن، وإن شاء الله الفيديوهات الجاية تنال استحسانكم وإعجابكم. وهنا حبايب يخلص فيديونا، ونلتقي في فيديوهات جديدة. هنا أقول لكم like like، ومع السلامة حبايب.